نماز بخنا بر إن هذه القربة إلى الله. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا سمدا حيا قيوما دائما أبدا وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمد وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت وتحننت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وعلى جميع عباد الله الصالحين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات، إنك قاضي الحاجات، إنك رافع درجات، إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إن هذا عبدك وابن عبدك وابن متك نزل بك وأنت خير منظر به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت تعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له. اللهم اجعله عندك في العليين واخلف على أهله في الغابرين وارحمه وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط بعلمك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الحشر إلى يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. إنا لله وإنا إليه راجعون. محمد وآل محمد الصلوات. محمد وآل محمد بول پیش بول نه دزی لخوام قومی یعنی طرف لخوام یعنی طرف انسان कम मिश्रिश की शाखी तरफ सब बैलेंस संग बराबर नहीं है कम पेश ना बैलेंस संग बराबर पेश سيد فتح